انا غدا غادي نمشي لونتاركتيك باش نحقق الحلم ديالي. واش عارفين فين جات لونتاركتيك؟ هي القاره السابعه اللي تتواجد فيها القطب الجنوبي. هي القاره الابرد في العالم، تسجلت فيها اقصى درجه حراره ناقص 89 درجه مئويه، واعلى سرعه الرياح 300 كم في الساعه. هي قاره متجمده ما عايش فيها حتى شي واحد من غير العلماء اللي تيمشيو باش يديروا الابحاث تما، والمغامرين اللي تيمشيو تيديروا تحديات بحال الرحله اللي غادي نمشي لها غدا ان شاء الله. غدا نمشي باش نتسلق اعلى قمه فيها، قمه فانسن، وهي اخر قمه اللي بقات ليا في المشروع ديال القمم السبع، اللي هو تسلق اعلى قمه في كل قاره. بالتسلق ديالي لهاد القمه غادي نكون حققت الحلم ديالي ديال تسلق القمم السبع، وغادي نصبح اول مغربي ومغربيه اللي تحقق هذا الانجاز ان شاء الله. انا خايفه من هذه الرحله وفي نفس الوقت متشوقه لها. خايفه لاننا احنا دائما تنخافوا من شي حاجه ما عارفينهاش، لانها تتخرجنا من لا زون دو كونفور ديالنا. ومتشوقه لاني باغا نعرف هذا العالم الجديد، نكتشف هذا العالم الجديد اللي غادي نمشي ليه، وهذا الشيء اللي تيحمسني وتيعطيني لا موتيفاسيون. بقيت نتفكر في 2011 باش من بعد ما تسلقت مجموعه القمم المغربيه قررت انني نتسلق اعلى قمه ديال افريقيا اللي هي كليمانجارو 5895 متر. وتما اكتشفت هذا المشروع ديال القمم السبع. عرفت بانه مشروع صعيب، وبانه فيه لافغاست، وبانه غالي، ومع ذلك انني تجرأت نحلم. قلت علاش لا نحاول ونشوف حتى لين نقدر نوصل. بالفعل اول ما بديت مشيت تعلمت الالبينيزم في لو مون بلون، وتما كتبت شويه الثقه في نفسي وقلت يلا نبدا هاد التجربه هذه. الجبال اللي درت كانت مدرسه كبيره تعلمت فيها بزاف ديال الدروس. تعلمت انني نجرأ نحلم في الكليمانجارو، تعلمت الصبر في قمه البروز اللي في اوروبا، تعلمت انه ما كاينش فشل. ملي مشيت باش نتسلق اعلى قمه ديال امريكا الجنوبيه اكونكاغوا، في الاول ما وصلتش، ولكن ما استسلمتش وبقيت تنخدم ورجعت مره اخرى ونجحت فيها. تعلمت ان لو ديباسمون دو سوا ملي مشيت نتسلق اعلى قمه امريكا الشماليه في دينالي. تعلمت كيفاش ان الانسان يمشي يواجه المجهول. ملي مشيت لي تريبو لا بابوازي نيو غيني باش نتسلق اعلى قمه ديال الكارستن ديال لوسياني اللي هي الكارستنس. ما نكذبش عليكم انني دزت مراحل صعيبه اللي شكيت فيها في راسي، اللي كنت بكيت، اللي كنت غادي نتخلى على الحلم ديالي، ولكن بالصبر والاصرار والعزيمه بقيت غادا نكمل الطريق. كانت كذلك تحديات ماديه كبيره، كان خاصني نلقى المدعمين، وكانت ما نقول لك كذبش بان كانت ماشي سهله، كان صعيب، ولكن تعلمت كيفاش انني نوصل الفكره ديالي، كيفاش انني نقلب على المدعمين ونقنعهم باش انهم يدعموني. بطبيعه الحال الانسان ما يمكنش ينجح بوحده. كانوا بزاف ديال الناس اللي وقفوا معايا، اللي عاونوني، اللي ساندوني باش انني ننجح، وعلى راسهم عائلتي. كان راجلي مساندني ومشى معايا اولا لكيليمانجارو، ومشى معايا حتى لو كون دو باز ديال ليفرست. كانت العائله ديالي كذلك مسانداني، وكنت نمشي وتنخلي معاهم بنتي وانا مطمئنه عليها. بطبيعه الحال بنتي ما كانش عاجبها الحال ان ماماها تمشي وتخليها، كتنبل ولا كتبكي، وهذا الشيء كان تاثر عليا، لان كانت بالنسبه لي بحال نقطه ضعف. كنت نتحس براسي بحال انانيه، انني نمشي نخلي بنتي ونخلي داري ونغبر مده طويله. ولكن اكيد ضروري من التضحيات الا بغينا نحققوا شي اي نجاح. من بعد ملي ترجعت نحاول نعوضها الحب والحنان. دابا بنتي تتفتخر بماماها وتتخذها قدوه في حياتها. تسلق قمه ايفرست كان من بين القمم، ولكن ما كنتش مركزه عليه، كنت غاده بشويه بشويه. كل قمه كانت بالنسبه لي كتدريب ليفرست. ملي حسيت بان الوقت قرب يوصل، وهنا تنهضروا على لانتويسيون، بديت نوجد راسي مزيان.
درت مجموعه تداريب في الهيمالايا، مشيت تسلقت بعض القمم ديال 7000 متر، مشيت ليزالب، مشيت لسكوتلاند، مشيت لاسبان. درت كذلك تدريبات مكثفه يوميا 3 4 ساعات في النهار نتاع التدريبات الرياضيه. ما كايناش غير القوه الجسميه اللي مهمه، ولكن القوه الذهنيه مهمه بزاف. كنت ندير لا ميديتاسيون، كنت ندير اليوغا، كنت ندير ديفلوبمون بيرسونيل. قريت على ليفرست وعرفت بانه صعيب بزاف، وعرفت بان الناس تيموتوا، ولكن هذا الشيء ما كانش يخلعني، حيت الموت تجي وقتاش ما قدرها الله. اذا من الاحسن اننا نعيش حياتنا بالكامل. رحله ايفرست غرقت شهرين، شهر ابريل وماي في 2017 باش مشيت. كان الشهر الاول ديال لاكليماتاسيون، كنا تنمشيو نطلعوا ونهبطوا باش نتاقلم الجسم مع العلو وعلى قله الاكسجين والضغط. في الاول ملي كنت ندوز من الايسفول دو كومبو اللي هو طريق صعيبه بزاف من اصعب الاماكن على السلالم، كنت نخاف. من بعد ولفت قوت تنطلع ونهبط. كذلك ولفت تنسمع لديك الانهيارات الثلجيه لي زافالونش وتنخرج من الخيمه تنجري ونشوفوها. عجيب كيفاش ان الانسان تيقدر يتاقلم مع الصعوبات، خاصو فقط غير يكون عنده القدره ويكون عنده الشجاعه انه يخرج يواجهها. وتماك تيكتشف بان عنده دو ريسورس كتار، وبانه قادر يمشي ابعد من الحدود اللي وضعها لنفسه او المجتمع وضعها له. كنت نحاول نستغل اللحظه الحاضره، تنعيش لو مومون بريزون ملي كنت تماك، تنحاول نتمتع بالمناظر الطبيعيه الرائعه اللي كنت نشوف. كنت نشعر بالامتنان انني انا تماك في الظروف القاسيه الصعيبه بزاف، باش عاد الانسان تيحس بقيمه الاشياء اللي كانت بالنسبه لنا حنايا عاديه، بحال الماء، الماكله، الاكسجين. التواجد ديالي في لو كون دو باز ديال ليفرست مده طويله خلاني نتعرف على مجموعه لي زالبينيست من مختلف دول العالم. استفدت من تجربتهم وعشت معاهم دو مومون زوينين بزاف. وهذا الشيء تيعلمك التعايش، تيعلمك تقدر الاخر بغض النظر على جنسيته او على دينه بدون احكام مسبقه. ملي بعد شهر ديال التدريبات بقينا تنتسناو. الانتظار تيكون صعيب خاصه في الظروف الصعيبه، ولكن الانسان لازم يبقى مركز على الهدف ديالو. ملي جا الوقت المناسب، الظروف المناخيه المناسبه، بدينا لا مارش انا والشاربه ديالي اللي هو المرشد ديال المنطقه، الناس اللي تيكونوا تماك. طلعنا حتى لوكون كات. لوكون كات متواجد في 8000 متر. تماك تندخلوا لمنطقه الموت، المنطقه اللي فيها فقط ثلث ديال الاكسجين. الجسم تيبدا يدهور بواحد السرعه كبيره بزاف، وبالتالي فمن الاحسن ان الانسان ما يبقاش تماك مده طويله، لانه واخا تينعس ما تيرتاحش. ما كناش غادي ننعسوا داك الليله تماك، لان كنا في ديك الليله نيت خاصنا ننطلقوا للقمه، ولكن كان الريح بزاف. وكان مشكل اخر ان لو شاربا داك الجهاز الاكسجين ديالو خسر ليه، فاضطرينا اننا نباتوا في الكونكات 8000 متر. اكثر من هذا ان لو شاربا طلب مني نتقاسم معاه الاكسجين. ربما مولفين نقسموا الماء، نقسموا الماكله، الاكسجين عمرنا ما فكرنا فيها، ولكن ما قلتلوش لا، لان من اعلى القيم ديالي هو لو بارطاج، فتقاسمت معاه الاكسجين. وبما ان لي نيرون تنعرفوا بانهم تيموتوا بقله الاكسجين، نضت الصباح وبقيت نقول واش باقا تنفكر ولا ما بقيتش. وبديت ندير بعض العمليات الذهنيه، جوج في جوج، شحال ملي قلت 4 قلت الحمد لله راني باقا شويه تنفكر. لا غدا انطلقنا مع 9:30 ديال الليل، ولكن قبل ما ننطلقوا قلت في راسي بان ضروري كان السبب البارح اللي كان الريح قوي بزاف حتى واحد ما وصل للقمه، دونك كان مزيان انني ما وصلتش. وهذا هنا تيبان بان القوه الروحيه كذلك عندها واحد الدور مهم، لان كنت مستسلمه، كنت عايشه وانا حاطه يدي نفسي في يد الله وتنقول اللي بغى الله فيه خير. وفعلا كان من الخير اننا ما مشيناش ديك الليله. لا غدا مع 9:30 الليل انطلقنا نحو القمه.
يلاه بديت لا مارش في الليل وهو يطفى ليا البيل، ما استسلمتش وبقيت طالعه. النظارات اللي كنت ندير باش تيبروتيجيو العينين، واحد الوقيته تجمدوا بقوه البرد، كانت ناقص 30 درجه حراره وكان الريح شويه بزاف. حيدتهم وبقيت طالعه. دزت حدا ناس ميتين، خليتهم وبقيت طالعه. ما كنت نفكر حتى في شي حاجه، كنت مركزه على الهدف ديالي، ما كنت نحس بوالو، حتى الاحاسيس يتجمدوا. من بعد 10 ديال الساعات ديال ليسكالاد، 10 ديال الساعات ديال لا مارش ديال الكلامبين وديال المعاناه، وصلت لاعلى قمه العالم ايفرست. كان منظر رائع. كنت نشوف لافالي ديال تيبت من هنا، لافالي الكونبو تحت مني، كنت فوق السحاب الضباب. ما كاين ما نجمع استاذه. كنت فوق القمم. حسيت باني انا صغيره بزاف قدام خلق الله. حسيت بالامتنان بان ربي عطاني القوه والقدره باش اننا نقدر نوصل للقمه، وحسيت بالحريه. من بعد 20 دقيقه وانا تماك عرفت باني مازال ما ساليتش، حيت خاصني نهبط. 80% ديال الحوادث تتوقع في الهبوط، لان الواحد تيكون متحمس انه يوصل، ولكن ملي تيوصل تيلقى راسو ما بقاش عنده القوه ولا ما بقالوش الاكسجين. ويلا انا هابطه، كي بحال ما قلت لكم كنت حيدت النظارات ديالي، تاثروا لي العينين ديالي باليوترافيولي بالاشعه، فما بقيتش نشوف مزيان، بديت تبان لي الضبابه تبصح. تماك قلت واش غادي نقدر نرجع ولا لا. ملي وصلت لو كونكات اكتشفت بان الاطراف الاصابع ديالي تجمدوا لي بقوه البرد، وقعوا لي دي فروست بايت. اكيد حتى شي نجاح ما تيجي سهل، ولكن ضروري من التضحيات ومن المعاناه باش الواحد يحقق النجاح ديالو. دابا القمه اللي غادي نمشي لها غدا ان شاء الله هي قمه فانسن. بطبيعه الحال هي ماشي عاليه بحال ايفرست، ولكن الصعوبه ديالها تتكمن بانها متواجده في قاره انتاركتيكا اللي بحال ما عرفتوا قبيله بان فيها الظروف المناخيه صعيبه بزاف. غدا غادي نمشي لشيلي، يعني الانطلاقه ديالي ان غادي نمشي لشيلي، ومن شيلي تنمشيو لبونتا ايريناس اللي هي اقصى نقطه كاينه في شيلي. من تماك غادي ناخذ واحد الطياره واحده اخرى اللي غادي تدينا لقاره انتاركتيكا، وغادي نوصلوا لونيون غلاسيي. من تماك عاوتاني غادي ناخذ واحد طياره اخرى توين اوتر اللي غادي تدينا حتى لو كون دو باز ديال فينسن، وتماك عاد غادي نبداو لا مارش سا فا دوري تقريبا 10 جور اي كونط اون فا اتاندر لو سومي ان شاء الله ونرجعوا. فبالتالي يعني الصعوبه ديالها تتكمن خاصه في الظروف المناخيه الصعيبه. كاينين دي بارتي اللي هما تكنيك، ولكن كي بحال ما بقى دائما اي قمه كي بحال ما كانت هي قمه اللي تتكون صعيبه، اللي ضروري خاص الواحد يوجد ليها من قبل، واللي فيها تحدياتها وفيها صعوباتها وفيها دروسها اللي تنستافدوا منهم. اذا كي بحال ما شفتوا انا غدا ان شاء الله غادي نمشي باش نحقق الحلم ديالي. وانتوما فين وصلت احلامكم؟ شكرا. برافو.